خلي بالك ده انا مستواي اتحسن قوي، ده انا شويه كده لعبكوا على فلوس. انا طالما حطيت في دماغي الحاجه اعرف اني مش هسيبها غير لما ابقى احسن واحد فيها. اخ اخ عادي يا حاج، المهم ان انا اتعلمتها برضه. انت متغاظ عشان بقيت احسن منك، لازم يا ابني طالما حطيت في دماغك الحاجه لازم تتعب، لازم تجيلك هنا تجيلك هنا تفتح دماغك، لازم المهم في الاخر تبقى احسن من اي حد فيها. بص يا حاج، ايوه احسن مني. ها حد جاي سكه فيكم؟ ده بوب جبرنسي يا عمي فيا، ده كان بيلعبها فين ده؟ ده بص قاعد يعمله هو ما يتحكم معانا. تعالى لي انا حبيبي. وريني نفسك يا حبيبي يلا، انا اللي وقفتها كمان بنفسي. يا ابو اروح اقعد عند امي يومين وبعين ارجع لقيكم اما تلعبوا في البتاع دي. وانت يا كبير؟ لا انا مش هتكلم، انا اقعد في الاوضه ورايح دماغي في الوش ده. خد يا حاج. مالك يا حاج؟ ما تيجي تلعب معاني يا حاج. العب، خلي حد غيرك يقول الكلام ده، عيب، ده انت كبير. براحتك يا اختي. والله لا العبها، اشمعنى هنا؟ اشوفها يمكن لعبه حلوه، اشوف ايه الحلو فيها. لا خلوني علمها لي. لك هقعد كده.